Bon، السلام عليكم، كيف الحال معكم خوكم من صفحة مصطفى. انا كاين واحد الموضوع مهم بزاف les apprentis بغيت نوريه لكم، التركيب تاع la pompe. Bon، الحاجة الاولى، la marque المليحه تاع les pompes في هذه ال période هي ليو. دوك نوريكم طريقه التركيب تاعها الصحيحة. Bon، عندك البومبا، عندك ال servot تاعها، voilà ال servot يجي معاه raccord ligne. هذا هو. الحاجة الاولى، تحل les vis تاع ال cage هادو، يعني نقلهم باش ما نطولوش. تدير غادي تلقاو condensateur وتلقاو جوج اقطاب هنا، les électrodes هادو. انت اش دير؟ ديني دير الخيطان هادو تاع servot فيه الخيطان، واحد فيه تاع la terre وزوج phase و neutre. ال marron وال bleu هما اللي dénudés. اش دير نتايا الاولى؟ dénuder الخيطان تاعك، تبلاصي ال raccord تاع l'étanchéité، هذا هو. تبلاصي ال raccord الاول مع l'étanchéité هي الزوج. حاجة واحدة اخرى، عندك raccord union، raccord union تبلاصي هذه ال mâle، هو تجي من تحت في joint تاعك بلا ما دير له التيفلون تاعك. Bon، هذه الاولى. الزوجة عندك هذا فين يجي فيه joint، فما اللي تبلاصا ال servot، تبع la flèche. La flèche كي تشبه للفوق عرف بلي الماء يخرج منها، حنا نديروها من تحت هذه. هاهي تسيريها، تسيريها بيديك. ال servot تاعك يجي كيما هكا، فيه joint هنايا، بلاصيه كيما هكا. من بعد يبقاو لك الخيطان، بعد ما دير ال raccord تاع l'étanchéité وال raccord تاع les séries، اش دير؟ تبلاصيهم هنايا. Bon، هكا يتبان normalement. غادي تبلاصيهم هنايا. نزيد نسيرو. رخف هذا باش التورنيفيس يساعدك. نزيدو الالكترود الزوج. سمحوا لي راني وحدي، على بالك ما غاديش نطيق نصور غاية. بعد بلاصي البلاع تاعك. عندك هذا ال raccord تاع les séries هذا تاع l'étanchéité. عندك الجهة الفوقانيه تبلاصي فيها هذا raccord mixte، raccord mixte 26 20، تبلاصي من فوقها بالتيفلون، ومن تحت عندك mamelon réduit 26 20، تبلاصيها كيما هكا تيفلون يا خاوتي. Normalement هادي هي البومبا تاعك، هادي la prise اللي تبرونشيها في البريزا تاعك. Normal البومبا تاعك تكون واجدة. Bon هنا يدخل عندك l'arrivée تاع الماء، ومنه يخرج ال distribution تاع la maison تاع المنزل. والسلام عليكم.